نشكرك على الصراحة ديالك، حيت انت انسان صريح ومحترم. الله يبارك. هشام مرحبا. اخبار؟ تفضل السي هشام، مرحبا. وش راك؟ لاباس؟ تفضل، الله يحفظك سيدي، مرحبا بك. انا ما تحكي رضوان على السكنة. كنهضر على السكنة حبيبي. واش كاين شي جزائري ما غيعرفش؟ كاين شي مغربي ما غيعرفش تازه باش معروفة؟ كاين شي تازه ما غيعرفش؟ ها. انا كنت نشوف فيك كي كنت تحوس، والله غير ما شاء الله المغرب. لا، جزائري انت ملي تبغي تبدل اللهجة، اسمح لي السي هشام. كي كنت surtout كي كنت في طنجه. واخا، بلاتي بلاتي، غنساليو مع الاخ محسن. حتى ملي تبغي تهضر تقن غير اللغة ديال المغرب، اللهجة، واجي مرحبا بك. وانت لا كنتي جزائري مرحبا بك، ما عندناش المشكل. تفضل السي هشام. معليش رضوان، معليش. رضوان، على تحكي على ال social ولا على l'AADL ولا على اليمن؟ على ال social. علاش باقي عندكم انت من الجزائر ياك؟ اه. علاش باقي عندكم خويا الناس ما عندهاش الدار، باقي عندهم باقي 4 مليون كتشد اقل من $100؟ في الجزائر اللي يسكن زعما بغيت تتزوج تخرج من داركم، ما تبقاش مع داركم، فهمت؟ وهذه هي، دير ال dossier تاعك تحط تاع ال social، ما تكونش خدام كاع يعطولك. هذه تاع ال social، وتاع راك تقول تاع 24 اللي زعما اللي حاب يدير dossier تاع l'AADL، فهمت ولا ما فهمتش؟ اكثر من 24 l'AADL. اكثر من 20، لا لا، تكون تخلص 24 يعطوك l'AADL، دير ال dossier تاعك. ايه، 24. وقل طاحت وقل normal يعطوك ال social، ما عندكش كيف تسجل في l'AADL. هذا هو السؤال، كيفاش نتوما خويا هشام دولة فيها الغاز وفيها البترول باقي عندكم واحد كيتخلص قل من 24000 اورو، 24000 دينار، يعني قل من 100، 120، قل من $100؟ كاين كاين. ولكن راه بزاف 4 مليون. كيف وشنو 4 مليون وشنو؟ دابا هذا اللي غيستافد من ال social من الاجتماعي خصو يكون كيشد اقل من 24000 دينار، ياك؟ كنت تخرج زعما 1800، 1500، لا مانيش عارف انا، المهم ما تكونش خدام. Exactement. دابا السؤال حبيبي هو ما تكونش عندك كاع fiche de paie. تماما، وانا السؤال هو هذا: كيفاش اليوم دولة عندها الغاز والبترول وباقي عندها المواطنين كيشدوا قل من 24000 دينار؟ بصح كاين تاع المرفين نظام، ما تغلطش، كاين LPA، كاين LPP، كاين بزاف هذا les chances تاع السكنة. سمعت ولا ما سمعت؟ متفقين. ولكن انا السؤال هو كيفاش واحد باقي في الدولة الجزائرية اليوم كيشد اقل من ايه يا كاع في كل بلاصة كاين الفقر. متفق معك. هذه واش حبيت يا الله. واخا سي هشام، سؤال: حنا عطيناه الدار ياك؟ Normalement ملي كتعطيه الدار في اسم خصها تولي. رضوان، انا نسكن في الدويره، تعرفها، قدام السطاد. ها خويا عطاو له قدام السطاد، عطاو له ال social باطل. ولكن واش سميتو؟ كاين. سميتو؟ كاين، شوف، كاين واش ما السطاد واش اسمو؟ لا، l'appartement واش في الاسم ديالو ولا في سميت الدولة؟ لا لا، باسمه، تخرج باسمه، ماذا يكملها شغل يخلص عليها اقل 200000، 200000 في الشهر. 200000 في الشهر. ها؟ هذا social. Social، لا، 180000، ما تلحقش 200000. عباك شحال تسخن بدراهم المغرب؟ وقال واحد دوك نقول لك 100 درهم هكاك، ها. دابا هذا ال social اللي كيتعطى للطبقة الضعيفة وماشي فابور، كتخلص ال social كتخلص. تخلص في الشهر، راه تخلص، بصح انا شغل تخلص ماشي حاجة ولا 100، 180 الف هكذاك في الشهر. وتاع l'AADL اللي تاع 24 تخلص وقيله 400، 480، طيح واحد 200 درهم هكاك ولا 200 و 250 هكذاك درهم. 30 عام الكرا. اه. يسميوه كرا، الايجار. الكرا يكروهم ولا كيف؟ لا، هلا عاد اللي كتسمى الاقتناء عن طريق الايجار او السكن عن طريق الايجار، كتسميوه نتوما في الجزائر بحال راهنها، راهن الدار كتبقى في اسم الدولة حتى تسالي 30. غير كملتها، بصح هكذاك والله غير هكذاك ويكروهم ويبيعوهم كيما راهي هكذا، بالتخبيه. بالتخبيه. Au noir. هشام، انا عرفتي علاش غنشكرك اخي؟ غنشكرك على الصراحة ديالك، حيت انت انسان صريح ومحترم. الله يبارك. الله يحفظك. عمرك جيتي للمغرب؟ ها؟ عمرك جيتي للمغرب؟ والله غير عمري يا رضوان، عمري، اسمع، راني من العاصمة ما خرجت. مرحبا بك اخويا. الله يجازيك. الملعب الدويره. الجزائر، اسمع رضوان، الجزائر كبيره، ما تنجمش تكملها. اتفق معك. والله غير ما تنجمش. اتفق معك. كبيرة كبيره، غير هنا تسافر. انت خديتي الدار هشام؟ هذه رضوان، انا قلت لك كلش واش حبيت. انت خديتي الدار ولا ما خديتيهاش السي هشام؟ انا والله غير مازال يا رضوان. الله يكون معك، الله يكون ماذا معك. بيا ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. شحال في السن؟ امي السن ماركو. ديالك؟ بصح امي ماركو تاع la DL. تسجلتي؟ مازال ما تسجلنا، ال site bloqué، شغل مانيش عارف عليه الضغط. عليه الضغط، exactement. سمعت ولا ما سمعت؟ شحال في عمرك يا هشام؟ هذه يا رضوان. ها؟ شحال في عمرك؟ شحال في عمرك؟ في عمري 38. الله يكون معك. مزوج؟ مزوج وعندي ثلاثة دراري. الله يخليهم لك. الله يسلمك رضوان. شكرا يا هيا. حبيبي. تصبح بخير رضوان. الله على خير اخويا، الله يحفظك. صاحي رضوان، صاحي. انسان محترم هذا، والله الا كيعجبوني الجزائريين بحال هكذا. شوف شوف شوف، محترم، حنا خوت، عادي جدا، ما قال حتى شي حاجة خايبه، انسان صريح، كاينه كاينه، ما كايناش ما كايناش، ما عادي، وانسان محترم. وواحد كنطلعوا كنقولوا له الله يرحم لك الوالدين بحال هذا، وواحد كنقولوا له حاجة اخرى. هذا الله يرحم له الوالدين، انسان محترم، ما سبناه ما عايرناه، ما الله يخلي له دوك الوليدات، الله يكون معاه. هذا هو اللي كنسميوه في الجزائر ناس ملاح. الله يكون معكم حبيبي، الله يكون معكم.